صباح الخير. اليوم 7 الشهر وهون معطلين بعيد الميلاد الشرقي، فكل عام وانتم بخير. قررنا نروح نطلع على الجبل كمان، على منطقة اسمها كوكتوبي. كوكتوبي منطقة جبلية، فيها تلفريك وفيها محلات فوق على الجبل ظريفة. فعم نفكر نروح مشي او ناخذ تاكسي، ما بعرف شو بين معه. شو قرروا؟ مشي، حنروح مشي. هاي استاذ صبري معنا، امبارحة تعشينا وتركنا ومدري وين راح بالليل. هو حاول يجيبه على الاوتيل بس اصر انه يروح لحاله. شو لحاله؟ شرد بالليل. يا شارد انت. انا ما عم قرب عليه، بس ما عم يطلع حطه، ما حطه. حديث مجرد ما حطه مرة واحدة. الاتصالات ليش ما عم يردوا على بعض؟ همام نايم وحاطط موبايله silent، وبيقولوا له صبري دق له ليوسف مدري ايش، وصبري ما بدق لي، ما بعرف شو عم يصير انا. وهي الطريق هيك اليوم الجو مشمس وبرد حلو هيك، يعني لطيف البرد.